اخوان النواب، طبعا راح اعيد وايضا حتى راح ابدا بالنائب المستجوب ايضا. هذا الملف كامل مالها، هذا الملف انا قدمته الى هيئه النزاهه المستجوبه هي هذا الملف. هسه اقرا لكم مضمون هذا الملف الى السيد رئيس الوزراء، الى لجنه الامن والدفاع. والان يوجد 8 قضايا مقامه على السيد المستجوبه من قبلي وقبل الوزاره على هذا الموضوع. نعم النائبه عاليه نصيب الطلبات اللي جتني اللي 32 طلب اللي صار الاشكال على ضوءها معايا، اجت الى الوزاره. لا عقود معكم لا، حتى اكون يعني واضح. طلب تنسيب، طلب نقل، زين، طلب ترقيه. نعم لا بعد عندي تطوع. طبعا هذا الزمن شو اسمه تنزيل اسلحه من الذمه، ومن ضمنها تنزيل ذمه BKC من الحاجه ام مؤيد. ما ادري من الحاجه ام مؤيد. بعدين قبول تطوع 1000 جندي وموجوده بالاسماء. قبول تطوع هذا بزمن سعدون الدليمي. نعم انطيك دور بدون مقاطعه. انطيك دور نعم بعهد السيد وزير الدفاع السابق وموافقته موجوده. قبول 192 جندي، قبول تطوع 584 جندي، وتحويل عقارات 127 عقار مخالفه للقانون 2088 اللي اموال الاجهزه القمعيه السابقه اللي موجوده عليها حجز، وهاي هي بالاسماء والملفات. ملف كامل موجود حاليا في هيئه النزاهه ولدى الجهات المعنيه ولجنه الامن والدفاع ايضا عندها. سيد وزير الدفاع وصل الفكره هذه واني هل من المعقول ان استجوب من نائبه بيني وبها خصومه شخصيه في المحاكم؟ والنص الدستوري يقول اذا كان يجب ان لا يكون هناك مواضيع شخصيه في الاستجواب. اذا اني بيني وبينها 8 دعاوى في المحاكم شلون استجواب يصير؟ ولكن هذا الترتيب مال سليم الجبوري حتى يجيبني للاستجواب، لانه لو اني كنت شريك كان سليم الجبوري ما جابني للاستجواب. خلي يكون واضح. سيد وزير اروح الى استجواب النائبه حنان الفتلاوي. سيد وزير الدفاع حتى اذكر لك والله العظيم. سيد وزير الدفاع طبعا انا في الوزاره وجاني نائب سابق اخوان، جاني نائب سابق قال لي موضوع السيد النائبه حنان الفتلاوي ما تسمع. سيد وزير الدفاع ومعاه طبعا اجاني للوزاره، طبعا لح على مقابلتي اجاني مره للبيت ومره بالوزاره. سيد وزير الدفاع سيد وزير الدفاع اولا خلي نحكي. انا الحقائق لازم. سيد وزير الدفاع انا الشعب العراقي يعرف ايش يدور. سيد وزير الدفاع منو حارب المؤسسه العسكريه؟ منو دمر المؤسسه العسكريه؟ اللي نحكي. سيد وزير الدفاع والله شاربه كذا انا ادمرها انا والله. نعم ساده والسيدات اطلب الهدوء. ساده والسيدات